بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائي المشاهدين، ان شاء الله رب تكونوا بخير وسعاده. النهارده الحلقه بتاعتنا بتتكلم على منظومه انذار الحريق وايه هي مكوناتها واستخداماتها. طبعا اول حاجه شايفينها دي سرينه. طب الهدف من السرينه ايه؟ الهدف من السرينه اللي انا اقدر يعني يعتبر انذار مرئي، اقدر اوجه الشخص لو شاف السرينه يعرف المكان ده فيه انذار حريق. طب ايه ده؟ ده جرس. الجرس ده برضو صوتي، يبقى انا عندي مرئي وعندي جزء صوتي اللي انا اقدر اضرب الجرس وانبه الاشخاص الموجودين في المكان اللي طبقا للصوت. طبعا مثلا لو حد في الدور الارضي في الدور الاول اقدر اقول له اللي هنا في حريقه، او هو يسمع صوت جرس الانذار يقدر يخلي المكان مباشرة. طبعا دي اللوحة المسؤولة عن، او اللوحة اللي بتعمل عملية برمجة في انذار الحريق، وبتقدر عن طريقها تتحكم في الزونات اللي موجودة، سواء تقدر تقسمها زونات منفصلة او زونات متصلة. طبعا ده احنا بنسميه كاسر. الكاسر ده لا اما بيتعمل بمفتاح، لا اما بتكون فيه ازازة تقدر تكسرها بحيث تقدر ترن الجرس وتبين للناس اللي موجودة اللي فيه حريق في المكان ده، فخدوا بالكم. يقدر يتحرك او يقدر يترك المكان. طبعا في نوعين من كاشف الحريق. في نوع بيبقى مخصوص بيحس بالدخان، ونوع تاني بيحس بدرجة الحرارة. تمام. فالنوع اللي بيحس بالدخان ممكن يحس بالدخان، يحس غازات معينة مثلا. النوع الاخر اللي هو بيحس عن طريق درجة الحرارة. اما درجة الحرارة بتزيد في المكان، وده دايما بنحطه في المطابخ لان تبقى فيها غاز ومعرضة للغاز، فدرجة الحرارة بتبقى اعلى سريعا، وبالتالي بيكون مفيد اللي هو الكاشف الحريق عن طريق درجة الحرارة. وده طبعا دي اللوحة اللي بيتم فيها توصيل كافة النظام او السيستم اللي هو انذار الحريق. عن طريقه بتبدأ تشوف الاماكن اللي موجوده في الحريق. يعني بمعنى اخر في نوعين من انذار الحريق. في النظام العادي. النظام العادي ده اللي هو عباره عن مجموعه زونات متصله ببعضها، مجموعه كواشف متصله ببعضها، بتبدا تتصل. طبعا لو قدر الله حصل حريق في مكان ما، بتبدا تبعت اشاره الى اللوحه تقوم باعته اشاره الى الرشاشات، بتبدا تتعامل في المكان. في نوع تاني اسمه ادريس او النوع المعنون. النوع المعنون ده عباره عن ايه؟ لا، انا بدل ما اخلي المكان كله يحصل فيه لا قدر الله حصل فيه فاير في جزء معين واشغل النظام كله، لا، انا ممكن اشغل النظام في الجزء اللي حصل فيه فاير او حصل فيه حريق بس. فببدا ابرمج اللوحه على اساس ان انا ابدا ابرمجها على زونات. الدور مثلا الارضي، الدور الاول، حتى الادوار اقدر اقسمها. فطبعا كل ما اللوبي او عدد التقسيمات اللي موجوده في اللوحه بتزيد، كل ما سعر اللوحه بيزيد وكل ما السيستم سعره بيزيد. فلا قدر الله حصل مثلا حريق في الدور الارضي، الكاشف بيبعت رساله للوحه بيقول له والله في الزون ايه، في الزون بي. طبعا انت بتقدر تسميها زي ما انت عايز على حسب البرمجه بتاعه اللوحه. ويبدا اللوحه بدورها ترسل اشاره للكشافات. انت ممكن توصل طبعا نظام ثاني اكسيد كربون، توصل انظمه مختلفه لاطفاء الحريق. فبدور اللوحه تبدا توصل العلامه او الاشاره دي للنظام، وبالتالي يقوم بالتشغيل اوتوماتيك باطفاء الحريق. طبعا هنا ده كاشف دخان. طبعا بتلاقي مكتوب الموديل، هتلاقي مكتوب نسبة الانتاج بتاعته ايه، هتلاقي حتى مكتوب درجة الحرارة اللي بيقدر يستكشف بيها الدخان وما الى ذلك. فكل حاجة ليها مواصفات، سواء كاشف الدخان. طبعا اللي قدامنا دي الاكزيت او اتجاه الهروب للشخص لا قدر الله، اللي هو مثلا حصل حريقه في مكان معين، انا ببدا احط له لوحه هروب، ببدا اقول له اتحرك من هنا، ببدا اقول له اجري من هنا. لان ساعات في ناس بتكون مثلا داخله مبنى لاول مره، وبعد ما بتخش المبنى ما بتعرفش فين اتجاه سلم الطوارئ، ما بتعرفش فين اتجاه مسارات الحركه. فدايما بيفضل اللي اي شخص بيخش مبنى اداري او مبنى حكومي جديد لازم يبص على الخريطه اللي موجوده
في الدور الارضي دايما بيكونوا حاطينها كده عشان تعرف السيركوليشن ومسارات الحركه، زي بالظبط ما انت بتركب طياره بيبقى مكتوب على هنا مثلا باب الطوارئ، هنا باب الانقاذ وما الى ذلك. فدي تعتبر مرشد يوجهك للمكان الصحيح في حاله لا قدر الله حصل حريق في المكان. فاتمنى ان شاء الله اكون وفقت في الحلقه ووصلت بعض المعلومات المهمه الكل يستفيد منها. فاتمنى ان شاء الله تدعمونا بالاشتراك في القناه، تفعيل الجرس عشان يصلكم كل حلقاتنا باذن الرحمن. كان معاكم مهندس هيثم نبيل، ويومكم سعيد.